kiranya wa mada ya nabi la nabi wa mada ya rasulullah kiranya wa mada ya nabi la nabi wa mada ayapula wili wa mamadu ya rasulullah nabi wa mada asala yakubaka kirama mamadu ya rasulullah nabi wa mada ali masaya ko wage kirala ni ya rasulullah nabi wa mada ali manari kirate ayo manari ya rasulullah nabi wa mada allah sakul dal me kirate monma ya rasulullah nabi wa mada kirate no basala ya rasulullah nabi wa mada atani madina dale me kirate no basala ya rasulullah nabi wa mada alana masunu sigila kirate no basala ya rasulullah nabi wa mada ibrahim ana masuna ala jokirale wa mada ana mikirase ala bibolo ala kirama ala kiradma ala awdulaide ala nabi muhammad ala ama aminata de ala kiradma ala khadija che ala nabi muhammad ala ya rasulullah nabi muhammad ala yakuba chamage kirama ala ya rasulullah nabi muhammad ibrahim ana masuna nabi kiradma ya rasulullah nabi muhammad nabi masuna se bolo wele ya rasulullah nabi muhammad nabi ibrahim to go ma amanya masuna ya rasulullah nabi muhammad ala dalu karamo go nabi masuna ya rasulullah nabi muhammad Allah utala ko Bosoluye Allah ye ko bachama Bosoluye Allah ye barika chama Bosolula Allah ye bani chama di Bosolula Nibi Qur'ana done Nibi Bosolula Nibi tira ko done fe Nibi Bosolula Nina barayma fe Tadi bolawede ya Rasulullah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي ناصر الحق والمستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي ناصر الحق المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كرامه ini kira jadi Nabi Azimul Qadir bilaki musalu adika yu'alu bi muzika anadiflan wa yunalu adika فلله منه وهو على وأكمل أمين لإرشاد العباد موحل حبيب بأسرار القلوب من أبو لقد فاز من كان رسوله
إمامه عليك يفوز بنحو النجاة زمامه وكل من استعصى عليه أنامه تسير الرياح نسر سارا أمامه فأداه ما بين سرنيا ويليره الله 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 ورحمة المهداة للكون كله عليك هو الستر يامي كل داء لذله عليك مقيم إمام الدين حافظ أصلي حبيب إله الأرض خاتم رسله فلا شيء بعد سوء بأهدى من أسوء صلى الله عليه وسلم قدم فيهم وهو عنه مؤخر قلوب منور أسرار الفؤاد منور من النور ما بين الأنام مصور والله صفي نجي مصطفى متخير يدني الذي يدني ويقسي الذي يقسي والله هنيئا لنا هنيئا I need my word in life that you know. أولا منه شفاعة في غدي ينال رداها كل عبد موحد على خدين في ذنب أو أنت عمدي جرائرنا تنهى بجاه محمد إذا صفى المحبوب سلام على نور الذي جاء بالهدى سلام على بدر المسمى محمد ولا يأس من دور وإن بعد المدى إذا كمت في العدل لوة الصدى فعذرا فإني أن صحيح ركبه قدم فيهم وهو نوم أخر منها واسرار الفؤاد منور من النور ما بين الأنام مصور صفي نجي مصطفى متخير فيدني الذي يدني ويقسي الذي يقسي نبي لازم القدر بلاك مرسل يعال به مذ كان طفلا ويمهل فلله منه وهو أعلى وأكمل أمين لإرشاد العباد موحل أمين بأسرار القلوب نبوه أفادنا أفادا وعمل سارة فساس بذات الخلق لينا وسيدة والله يا هبذا منه لمن ساء مدة إمام لرسل الله بديئا وعودة به ختم الذكر جميل ويبدو الله يتسمي بلان يفعل بابي سكو له رتبته فوق السماء كين قد سما وقف مدى تاكي سابا متاما وعي الهدى بالأمر والنعي إذا ولدت للرسل أي تقدما فأي رسول الله أدلى وأدوى دنا فتدلى قاب قوسين إذ دنا أسرفوا يوكل يوانا كسوما ونال المنى عفوا وزاد على المنى وهذا السنة يبوار الشمس بالسنة ياسل الورى في مؤذن الدين والدنا فلا إنس يستسري ولا الجن ينذر أي جيل هذا بدي فعليهم أتانا بقرآن الكريم المفصل يكاد يخرج طلوع من كل منزل أكايكو عودت بكل معدل صحائبه لم تبق قبلا لمودل فلا نفس إلا خفية والله يجي سما سودا بالذات فوق من عالي وجاء بقول فاصل غير هازل أيوة نفسك فلما نفع بالعلم الجهل الأوائل تممنا يد تحقيق عن كل باطل لا فكر في اللبس ولا رجل في الدهدي أحب النبي الهاشمي محمدا أحب النبي الهاشمي محمدا ما بيا لوجي على كلافاتي وردي
أحب النبي العاصمي محمدا ما فيه تعالوا فإني للنبي محمد بلغنا بمده الحاتمي محمد أنا كاكاو فلا قدر إلا دون قدر محمد وزينت الدنيا بالنور محمد فأما أنسي مرهوب بباس محمد فنيت إلى مدي النبي محمد أتعرف ذاك النبي محمد جرايرنا أتمها بجاي محمد يمين لقد هلا النبي محمد محمد المختار منه ولي ولله وخير العالمين محمد يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد يا حبيب الله محمد يا حبيب جبريل محمد إمام المتقين محمد محمد خير الدين محمد نور الدين محمد مدى الإسلام محمد آخر المرسلين محمد صاحب الجنة محمد صاحب الكوثر محمد تقي محمد غني محمد سراج محمد منير محمد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين الصلاة والسلام عليك يا إمام المرسلين هنيئا لنا هنيئا لنا هنيئا لنا منه شفاعة في غدي ينال رجاها كل عبد موحد على خدين في ذنب أو عن تعمد جرايرنا تمها بجاي محمد شفاء المحمود ذا مبهرج ورحمة المهداة للكون كله وستر يامي كل داعي لذله مقيم عباد دين حافظ أصلي حبيب إله الغرس خاتم رسله فلا شيء بعد الصوب أعلى من أصول والله فيا رحمن فستر عيوبنا فيا رحمن فثبت قلوبنا فيا ربي الرحمن فاغفر ذنوبنا ويسر المقصود في الدين والدنا بجاي شيخ عيدنا ويسر لنا المنى وعلى التجان ذي النور والسماء وصل على المختار ذي سودة الألوي وصل على المختار ذي سودة الألوي صل على رسول الله. Sisan aw ye baara ye baara min y'a tɔ to kɔfɛ n'a sɔrɔ k'a bɛ fɔ an yɛrɛ ka todunkan na denkɛ fana ko lajɛ k'o kɛ dɛ.